لكم انتم راه نتحداكم تلقاو هاد الاثمنه، نتحداكم تلقاو هاد الاثمنه. هاد الكريب بهاد ال qualité، هذا راه كريب، هذا راه كريب بهاد ال qualité، هذا ماشي الحرش. ها انتم. ماشي الواقف. والثمن 23 درهم. 23 درهم. والناس شوفوا الاثمنه اللي غادي حبيب الملايين. الاثمنه اللي كيقول لكم راه ما غاديش يقول لكم شي ثمن اخر من طرف القناه، ما غيقولش لكم شي ثمن اخر. 460. ها انتم وكتسمعوها، 460 باش كيبيع، ما شاء الله. دابا انا واخا شي وحدين ما غيحملونيش. وشوف حنا ما نضربوا في حد، الله يسخر، الله يسخر لكل واحد. هنا كشعاع اشرف، دوز هكا. على حساب الرق. ها voilà باش تبان ليهم. باش تبان ليهم. هكاك. حتى هي روزه، ولكن هذه كريب شينو ماشي كريب كوري. الله يرحم لكم الوالدين، هادشي اللي كيعجبني في الدراري. شوفوا كياخذ يبين لكم شي حوايج. شوف يا كاع ما محيدها. ها انتم، هذيك شينوا. وهذه الله يرحم. ها راه ليا. شوف voilà شوف دير. شوف وشوف، راه كاين واحد الفرق اللي غادي نقول هو ان الاخرى لا، الاخرى كتبين، هذه ما كتبينش. داكشي اللي قلت لك، راه ما كتبينش، داكشي اللي قلت لك، انا نوريهم نفس ال position. ها شوفوا، ها انتم، لا لا، هادشي اللي انا كنقول. خدام برا. ها انتم، لا من غير هادشي علاش انا كنصور معكم الناس اللي دايرين شوية الاثمنه ناقصه مقارنة بالسوق، وكيف ما قلت لكم. السوق انا باغا نعطيك. هذاك الشيء، الله يسخر لك، الله يجيب لكم التيسير. درهم ولا بغا يقنع ب 10 دراهم. الله يسخر. وصراحة مع هذا الغلا هذا، هذاك الشيء اللي كاين، ما نضربوا في حتى شي واحد، الله يسخر. مع بعض الخياطات ولا ثلاثة كيديو رواله مسدودين، اربعة كدير لوينه الحاجة ولا شي حاجه، ماشي مشكل، الثمن تا هو مناسب. جد خيالي. خيالي. هادشي ديت لوينه مزيان، ربعه العيالات. الخيالات تفاهموا بيناتهم، كيديو بحال ما 50 متر كتقسم على اربعة راه كتجي مزيان. وكتقام عليها بفابور. ديال 10 ديال الكوبوات. اش بغيتو؟ راه ما خلى لكم ما تقولوا، راه غير الا بغيتو تبارك الله تصبن وتعاود وتعاود وباقي بنفس العبار اللي خديت. هادو موديلات جداد. فيديو. ها انتم تبارك في الحانوت جديد. تبارك الله، الله يسخر. شي حاجة سالات وعاودنا جبناو شي حاجة سالات. ولكن السلعة ديما كتجاب، ديما السلعة كاينه، بمعنى ولا كاين. لا. اي مول تشوف في قنت خنيف، راه الرباط، اكادير، الصحراء، صيفطك تشوف. في المغرب كامل. ال rouleau تا هو ثمن اخر. ثمن اخر من غير ثمن الجمله. راه هادشي خويا اشرف، شحال كيبقاو هادو؟ شوف المتتبعين. المتتبعين كنبيعو ب 50 درهم، كيبقى ب 40 درهم. 40 درهم. ما كاين 50 درهم، 60 درهم كدير، كيبقى ب 40 درهم، 100 درهم ال coupe. 100 درهم ال coupe. يدير الثمن هذا الموقع. 100 درهم. ماشي رخيص، ماشي. voilà. كاين هاد الكريب، هادو كريب، هادو الموقع كاملين. donc المترو شحال كيبقى؟ 40 درهم. ال coupe شحال كيبقى؟ 540، خذي 50، يلاه سير. يلا 540، يلا 27 درهم غادي يحسب لكم هذا 27 درهم. كيف ما كتشوفوا معايا، بلاتي، في هذا اللوين، هذا القصيبي هذا، فيه هذا الازرق هذا، فيه هاد ال marron ولا الباج كيف كتشوفوا معايا. لا غليظ، لا غليظ، تبارك الله، مبره هادي، وفيه هاد ال gris هذا، وفيه هاد الخضيضر. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو. كيف ما كتشوفوا معايا، اليوم ان شاء الله نهار جديد وفيديو جديد، دائما الهوته ودائما ال solde ودائما تحطيم الاسعار من اش غنقول لكم، من سوقكم المفضل، سوق المسيره، رغم انه ما بقاش سوق الهوتات وما بقاش سوق الرخاء وما بقاش سوق الدراهم باش نقولوها بكل صراحه، ولكن كن partager معكم فين كاينه الهوته وفين كاين ال solde وفين كاين الرخاء. اليوم رجعت معكم عند الزمزامي اللي ولفتوه دائما عنده تويبات اكثر من رائعه، صبن ورد، عندهم تبارك الله دائما الجديد. اليوم جيت ن partager معكم، ماشي بزاف باش بارطاجيت معكم المحل الجديد ديالهم، دابا جيت ن partager معكم المحل الاول اللي déjà كنت كنصور معكم فيه، اللي كاين بسوق المسيره، معروف المحل ديال لامين ديال السوق الزمزامي. من اي اتجاه جيتو، من اي عماله جيتو، عماله سيدي عثمان، سولوا على سوق المسيرة اولا سولوا على شارع دريس الحارتي، الا وصلتوا لي سولوا على سوق المسيرة، طلعوا مع الطلعة اللي فيها triporteur ات اللي كيطلعوا الهرويين، اللي قلتوا ليه نعت لينا سوق المسيرة غادي ينعت لكم. الا كنتو داخلين باش ما تلفوش، سولوا غير على لامين ديال السوق، ديك بلاصة الطلامط، بلاصة الطلامط، بلاصة موالين التوب، بلاصة موالين التوب، لامين ديال السوق الزمزامي. بنادم غيتلف. الا كان اللي يقدر يكون جاي من اللي بنادم جاي من الفوق. سولوا موالين جايين عندي، سولوا موالين. اكيد هذه كنقولها، كنقول اللي باغي يمشي عند مول الطلامط ما يسولش مول الطلامط، اللي باغي يمشي عند مول الثوب ما يسولش عند مول الثوب، اللي باغي يمشي عند الدجاج ما يسولش مول الدجاج. دائما سولوا حريفي بعيد على الحرفة اللي نتوما كتقلبوا عليها. فجايين عند امين الزمزمي ما تسولوش مالين الثواب، سولوا مالين الطلامط، مالين العود، راه غادي يوريوكم، راه هو الامين ديال السوق. المهم جديد دخلنا مع رمضان، قرب رمضان العيد، شوفوا ديال الصلاة معايا الخروج الحضور العام 2023. ما نبداوش بالاخرين اخويا اشرف. هادو ديال les marques. فشوفوا معايا عشاق هاد les marques هادو. بعدا خويا اشرف قول لنا السلام عليكم، راه توحشوك، سلم لينا. مرحبا بكم، توحشناكم، راه 3 شهور دابا ما درناش لكم الفيديو من هاد الحالات وليتو كتشوفوا هاد الخوادري. هو بحال غير هنا كاينه سلعه ما كايناش تما. بحال هادشي ما كاينش ليه هكا، كاينه شي حاجة هنا ما كايناش ليه، وكاينه شي حاجة لهيه تما ما كايناش هنا. هادشي اللي كاين هاك، داكشي علاش انا قلت نصور لكم هنا الخيط. كاين الخيط وجبنا لكم واحد الجديد اخر هو الكريب. الكريب واقف الكريب والرطب راه ماشي الحرج، voilà كنأكد عليها، كنقول لكم الكريب راه رطب. المهم انا غنوصلوا معاكم الكريب في المزوق، خلينا تنوصلوا لهم ندوزوا هادو. وحتى هاد les marques ما كاينينش في المحل الاخر. voilà شوفوا معايا هادو سخان شوية، باقي ما دخلوش المبره. voilà باش نكونوا هكا واضحين، هادو ديال les marques كل وحده والثوب اللي عجبها والموديل اللي عجبها واللويه اللي عجبها، تبارك الله ما شاء الله. وديما كاين الجديد، ديما في هاد الموديلات هادو ديما كاين الجديد. بالنسبة اللي كيصوني وكيدير راه كيكون خدام، راه داكشي علاش ما كتقدرش تجاوب فعلا. انا معاك عامرة جملة فهمتي، ولكن اللي بغى يدوي معاكم تصيفط لي في الواتساب، حتى الوقت اللي ساليتي حتى العشية حتى الليل ويجاوبكم. voilà يعني غير الصونيت اللي ما تقدروش تجاوبوا. اما بعض المرات كنجاوب، بعض المرات اللي ما جاوبتوش راه ما يبقاش فيه علاش، حيت تكون خدام فعلا. هذه متفقه معاك. واخا كاع ما تكونش بوحدك، ملي كيكونوا كثرة الناس واقفين على مول المحل هو مقابل الناس، فراه صعيب يجاوب في التليفون. فهانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هاد الموديلات. خويا اشرف شحال كيبقاو هادو؟ شوف المتتبعين كنبيعو ب 50 درهم، كيبقى ب 40 درهم. 40 درهم ما كاين 50 درهم 60 درهم كدير، كيبقى ب 40 درهم. 100 درهم ال coupe، 100 درهم ال coupe، 100 درهم ماشي voilà voilà. كاين هاد الكريب، هادو كريب، هادو المبره كاملين donc المترو شحال كيبقى؟ 40 درهم. ال coupe شحال كيبقى؟ 100 درهم ال coupe. وجوج ونص ماشي 42. كنوصيكم على هاد اللعيبة 42 ما كايناش عندنا، راه كريب ولا جوهره 3 متر ماشي 82. voilà كنقولها لكم هاكا، حيتاش هاد القضية بصح فايت ليا ديت coupe لقيتو 42، لقيتو ناقص ولا جوج ونص، راه clair راه صافي، راه ماشي راه جوج ونص كيعطي 62 ديما زيد، ديما زيد ناقصه راه شي حاجة. ها انتم سمعتوا، والله يعطيكم الرضا. هادشي اللي زوين فيكم، هادشي اللي كيعجبني حتى انا في المحلات اللي كنصور كنجي دخلوا قرا نتحدى اي وحده تقول لي تقولها فيها شي حاجة. voilà وكيديروا الارسال، هادي نبيع لها ملح ولا شي حاجة، شوف راه هو والارسال راه كاين دائما للجميع، جميع المدن، راه ماشي اي بلاصة، كازا خارج كازا حتى خارج المغرب، خارج المغرب. وهذا حنا بغينا كلشي يستافد. نكملوا بالنسبة les marques سميتك اشرف خويا، دوزنا لهادو ندوزو لهاد الفوقانيين كيف ما كتشوفوا معايا. bon ال coupe كيبقى 100 درهم، 100 درهم ال coupe، 40 درهم المترو. voilà يلا ما خلى لكم ما تقولوا، يلا ما خليتي لهم ما يقولوا. شكرا لك على هاد الهوته. وندوزو دابا يلا هانتوما اش بغيتو، يلا لا يخطيك. ندوزو دابا لهادو ديال الخيط spécial كامل وغليظ وهادو ما كيقفزوا ما كي ما voilà. دابا هادو ما كيشربوا ما كيقفزوا ما حتى حاجة. نتوما كيف كتشوفوا معايا اللوينات اللي فيهم، واللي بغات شي لون غير سكريني وتواصلوا مع مول المحل. الارسال سواء الناس داخل كازا، الناس خارج كازا، والناس خارج المغرب. والاشارة راه حتى الحريفيه كيخدموا، اللي بغات تخدم على راسها، اللي بغات تقدى بالجملة وتخدم على راسها. يعني هاد الاثمنه اللي غادي يعطيكم كنصيفط راه خارج كازا راه مالين التوابر بزاف، كنصيفط لهم هادشي ديال الخير. يلا rouleau مسدودين، يعني rouleau مسدود. هذا كان في ريال داير لي 40 درهم. جيتي مع الفيديو، والله حتى كنبيع به 1000 ريال. سيري. وانا كناخذ معاه. مرحبا بك. اخويا. اللوينات فيه 6. ستة اللوينات، ها انتم. 3، 4، 5، 6. ستة الالوان، ها انتم. هذه مشرطه. كل شيء 460، ثمن الجمله. 460، 23 درهم. ها انتم، هادشي كامل ثلاثة. كوبوات ثمن خيال. فوق 10 الكوبوات نقصوا مازال الثمن. راه كيف داير. يلا. عبد الله. ونكملوا مع نكملوا معكم الفيديو، راك تخدم واحد المره. ماشي مشكل، يلا. خليناكم في الخير. أيه. الله. وال métrage، ال métrage اللي كنأكد عليه، ال métrage راه نتحدى اي وحده تقدات عندي السلعه ولقات شي حاجه ناقصه، راه ماشي تقولوا لي في commentaire. سواء داخل كازا، سواء خارج كازا. خارج خارج. وتسكرينيها وتصيفط عليكم وتقول لكم، ولا تصيفط لي conversation، قالت لي راه هادشي اللي زوين فعلا، كيجوني تعاليق كيقولوا لنا، كيشكروكم الناس اللي تقداو من عندكم. الصراحه الله، لا ما نكذبوش على الله، كي كاع الناس اللي كيدخلوا عندي ملي كنحط الفيديوهات ديالكم كيشكروكم، يعني الحريفيات كيتقداونا خارج كازا. وهذه الاشاره، فاللي بغات تخدم على راسها تاخذ من عندهم هاد الاثمنه اللي كيعطيكم. ما مشارجي ما والو، simple. كساوي، عرفتي كيف كيطلع هذا كساوي. ما شاء الله. الاشاره راه هاد الاثمنه اللي كيعطيكم ممكن تخدموا بها، بمعنى تاخذوه ب 23 درهم وتخدموا به في بلايص اخرين. 28 درهم، 25، 28 درهم، فين ما مشيت راه حداينيش 25 درهم. voilà، هانتم. لا، الله يسهل على كل واحد. المهم هاد الشيء اللي انا كنقول خدام برا. ها انتم. لا، من غير هاد الشيء علاش انا كنصور معكم الناس اللي دايرين شويه الاثمنه ناقصه مقارنه بالسوق، وكيف ما قلت لكم. السوق انا باغي نعطيك. هذاك الشيء، الله يسخر لك، الله يجيب لكم التيسير. درهم، 2 درهم، ولا باغي يقنع ب 10 دراهم. الله يسخر. وصراحه مع هذا الغلا هذا، هذاك الشيء اللي كاين، ما نضربوا في حتى شي واحد. الله يسهل على كل واحد. غير هو كيف ما بغيت نقول لكم، اللي بغى يخدم على راسو راه الا ديتيه ب 23 درهم وعاودتي البيع، يعني انا كندوي مع اللي بغات تخدم على راسها، سواء داخل كازا، سواء خارج كازا، ولا حتى خارج المغرب، تديه ب 23 غتخدمي على راسك. ولكن اللي زوين في المحل هو انك الا ديتي اكثر من 10 الكوبوات كينقصوا لك، الا ديتي الجمله كينقصوا لك، ولا ديتي الكوبو كينقصوا لك على ثمن الجمله. بمعنى قد ما كتكون ال quantité كثير قد ما كيزيدوا ينقصوا لك. فغير اللي ما بغاتش تخدم على راسها، انا هادشي غير فقط للتوضيح. انا راه كنهضر وانت راه وكندوز الموديلات اللي نتايا كتبين. فاللي بغات شي حاجه اكيد حتيتو مغزل هما تيشوفوا يعني هادو نصائح كنعطيها هكا اللي بغات تخدم على راسها. بزاف العيالات كتشكى، كتقول لك بغات تخدم وما عرفتش شنو دير. هادي راه هوته. الا بغيتو تخدموا خذوا كوبوات، الله يجعلك تاخدي كوبو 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 من كل موديل. وحده كيلوحوا في واتساب، كياخذوا مع 10 كيمشيو. وكنشوفهم في الفيسبوك، انا من غير الواتساب كنشوفهم في الفيسبوك، كتحط بحال هذا الموديل تبارك الله، ولا كتحطوا مخدوم كسيوه ولا échantillon ديال شي حاجه وكيخدموا على ريوسهم. الناس كاينين بزاف اللي باغيين بحال هذا الشيء. هادو ال digital، هادو ديال الصلا، هادو voilà يقدروا يداروا حتى ملحف. ملحف. ملحف، ملحف. ماشي الثوب ديال الملحف. عرفت، قلت لك انا يقدروا يجيو الملحف، voilà، ولكن ال qualité ديالها ناقصه. كنقول لهم ملحف. هكاك. ماشي كنقولوا هذا digital. voilà، صافي، وما كيقفز هذا، راه ما كيشرب، ما كيقفز، ما حتى شي حاجه. ها انتم. يعني الله في عونك اي وحده. كيعطيكم الضمان، راه ما عندكم ما تقولوا. هادشي باش كيعجبوني الدراري تبارك الله. اللي غيديه لا يردوا ليه. voilà. لا يديه لا تعاود النمره نيت اللي عيط لها، ما نقول اخويا رجعها لي. يلا انتم، ما خلى لكم ما تقولوا. تبارك الله، هادشي اللي كيعجبني، ما دمتي عارف سلعتك راه ما غاديش تقول لا. تبارك الله، لا تبارك الله، هادشي اللي صراحه الله، هذه شهاده كنقولها من غير انني انا راه مقديه من عندهم، يعني خايده من عندهم الثوب. تبارك الله، تصبن وتعاود وتعاود وباقي بنفس العبار اللي خديت. هادو موديلات جداد. فيديو. ها انتم، تبارك الحانوت جديد. اي تبارك الله، الله يسخر. شي حاجه سالات وعاودنا جبنا شي حاجه سالات. ولكن السلعه ديما كتجاب، ديما السلعه كاينه، بمعنى ولا كاين. لا. اي مول تشوف في قنت خنيف، راه الرباط، اكادير، الصحراء، صيفطك تشوف. في المغرب كامل. ال rouleau تا هو ثمن خور. ثمن خور من غير ثمن الجمله. راه هذا الشيء اللي قلت لكم، راه هذا الشيء. ها انتم، تبارك الله، راه هادشي باش زوين المحل ديال الدراري تبارك الله، كيتفاهموا، كيتعاملوا، والاثمنه راه جد جد حصريه. bon، هادشي كامل اللي شاركنا معاهم دابا الثمن ديالهم. بحال بحال. 23 درهم. كيف ما كتشوفوا هادشي كامل اللي partagé معكم الثمن ديالو 3، حتى هاد الاسبرو هذا شوفوا كي داير 23 درهم. هادشي كامل الخيط. ندوزو دابا للكريب. الكريب. ها انتم. كنقول لكم بحال بحال الحاجه، كلشي بحال بحال. ها اللي انتم. بغيت 460. شوفوا كاين هذا معايا. كريب، ولكن راه كنقول لكم ماشي داك الحرش، راه كريب طايح. انا راه كريب قستو. ديال 30 درهم. ما شاء الله. ديال اللي طايح كاع ما كنخدم بالكريب. حرير، الفيديوهات حرير، كاع ما كنخدم. حرير. ولكن شوف. هذا الكريب هذا راه طايح. روعه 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 روعه. راه ماشي داك الواقف والحرش. لا لا، تبارك الله تبارك الله. 460. غزال اللوينات اللي فيه هذا الموف هذا. كامل. شوف فيه هذاك الترابي، فيه ال ciel، فيه هذا كاين معايا حيت الرواله ما ما شي شاء حاجة فيهم قادو مبقاوش. شوفوا الفوق هادو كامل. هادشي كامل. التلوينه ديالها دايرة سالت، راه فيها الكحل. كلشي هادشي فيها كريب. الشيبي. غنبقاو فيها انت. دابا ملي كتقول تسالى كتخلي الناس ما تزعمش. لا. بلاتي. كلشي باقي، كنقول لك راه voilà، حيت ملي كتقول هادي ما بقاش، تقول لا راه هادي ما بقاش بلا ما ناخذها. لا، راه غير دابا المحل دابا غير المحل خاوي، يعني تسالات ليه دابا في المحل، اما كاينه السلعه، يعني اي موديل عجبك كاين. بحالو فيه الشيبي. ومازال باقي فيه الكحل وفيه الشيب هاكا. علاش نوريكم؟ حيت الرواله ما بقاوش بزاف، كاين اللي معلقين باقي. شوف، ماشي مشكل، انت غير وري الموديل ور هاكاك، واخا يكون قليل وري الموديل باش هكا الناس يعرفوا راه كاينه السلعه. كاينه السلعه. السلعة راه كاينه، بغيتي تديروا له كامل كاين. جوج 10 كاينين. تبارك الله، الله يسخر. دابا شحال الثمن ديال هاد الكريب؟ بحال بحال الثمن، بحال الخيط خيال، بلاد ما يهرب ليه غيهرب ليه. هاد الكريب ثمنه بثمن ال spécial. لا ما خلى لكم ما تقول، لا ما خليتي ليهم ما يقولوا، صراحة الله ما خليتي ليهم ما طبعا. يقولوا. الحاجة دي راه جاية تقدم حرش. حرش، لا قرطاب رطاب زوين. لا دوختيها. لا شوفوا ال qualité، ما عندي ما نقول، تبارك الله. شوفوا صدمتيني انا ملي قلتي لي تا هو الثمن ديالو 23 درهم. حتى انا ان شاء الله غادي نتقدم من عندكم باذن الله، حيت vraiment عجبني وعجبتني الهوته. ب 23 درهم راه فابور. ها انت باش تخدمي كسيوه، باش تخدمي كسيوه العيد. لما لا حتى حاجه، سيري ما لا يا الله، تبارك هذا راه الله. ما بلا ما لا والو. ها انتوما ما شاء الله. ماشي هكذا نقول لك شنو. بقى فيه غير دابا اشرف هكاك، ولكن راه باش الناس شوفوا راه دابا قرب يسالي ليه، ولكن راه السلعة كاينه. بغيتي rouleau كامل كاين. 10. بغيتي 10 الرواله كاين. يلا ما خلى لكم ما تقولوا. شوفوا حصري جدا جدا جدا. التواب راه خدام. 23 درهم. وين التواب خارج كازا او كازا نيت خدام معاه. يلا ها انتم. هنا جوج ثلاثه، اقسم لك يمينا. الله يسخر لكم، الله يسخر لكم. انتم راه نتحداكم تلقاو هاد الاثمنه، نتحداكم تلقاو هاد الاثمنه. هاد الكريب بهاد ال qualité، هذا راه كريب، هذا راه كريب بهاد ال qualité، هذا ماشي الحرش. ها انتم. ماشي الواقف. والثمن 23 درهم. 23 درهم. والناس شوفوا الاثمنه اللي غادي حبيب الملايين. الاثمنه اللي كيقول لكم راه ما غاديش يقول لكم شي ثمن اخر من طرف القناه، ما غيقولش لكم شي ثمن اخر. 460. ها انتم وكتسمعوها 460 باش كيبيع. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يسخر لكم ما شاء الله. وشوفوا اللون، لون ينسيكم في لون. ومني كتسرح الصراحة الثوبه اشرف كتبان قيمته اكثر، يعني ملي كيسرحوا لكم هكا كيبان حسن من كيبان هكا، يعني كتبان الزواقه مزيان مسرحه. صيفط لي message اللوحة التلوينات مقاد. يا الله، اللي بغات شي حاجة وحتى الناس اللي بغاو يجيو للمحل راه كيعنعت، راني قلتو في البداية الفيديو. شوفوا ما شاء الله، شوفوا هاد اللوين شحال غزال. داكشي مشعشع. غزال غزال غزال. راه يجيو حتى جلالب هكا خفيفين، جي جلابه. الله يجي. لا يجي حتى جلابه خفيفه، زوين غزال بالقب هكا. الكساوي خلاص هما معروفين الكساوي، ولكن الا بغيتي تخدمي حتى جلابه خفيفة هكا تخرجي بها، يعني كنعرفوا غيبدا دابا يسخن الحال. والثمن 23 درهم. ندوزو نكملوا معكم اللونات، كيبقاو دائما نفس الثمن اشرف. ها انتم نفس الثمن. هادو التلوينه الاخرى كيف كتشوفوا معايا، هادشي كنبقاو دائما في الكريب. ها انتم والكريب رطب ما شاء الله، شي غزال شي واعر ما شاء الله. فيه حتى الصفر. ها انتم. Voilà، والثمن 23 درهم. والله يسخر لكم، الله يجيب التيسير. ندوز معكم لهذا الموديل. مبرة 25 درهم، كاين 65 اللي هو دورية. اش من مبره؟ مبرة غليظة 25 درهم. Voilà، ها ماشي انتم. رقيقه، ماشي تجير لها تبان لك طق بها، راه دير شوفوا والو. انا بلاتي بلاتي اشرف. 25 درهم. انا دوز معاك زيتين. كندير 25 درهم. 25. انا معاك كندير الطلامط، عرفتي راه بان لي هذا بحال روطانه. اللي بغات تلمط ها انتم، عرفتي جاني بحال روطانه. والناس اللي يعني راه غيتفقوا معايا، شوفوا راه كيصحاب لي داير الطلامط، ولكن هادو راه جلال بمرايه. خاميات، والله. يخدموا خاميات ويلمطوا به وفي شده بحال الزبده، ولكن الشوفه بحال روطانه. ها انتم كي كتشوف، ولكن والله شوف راه اللي بليتو شي حاجه، انا بليتي طلامط، راه شفتهم كيصحاب لي داير روطانه، ولكن هذه راه المراية كيف كتشوفوا معايا ما شاء الله. ها انتم راه شوف اللي بغات تلمط راه ما كاين باس. ها انتم شو الدابي ما شاء الله 25 درهم. يلا ندوزو 700 درهم، 560. 560. دابا غادي تبدا تصولدي وغتبدا تفك. ها انتم هذا الموديل ديال الحنش كيف كتشوفوا معايا، الثمن قلتي هاي شحال؟ المرا قدامك راه اقسم بالله حسبت لها 540 جملة، راه داتو الروها من الروانه ديالو. جمله. Voilà. هما اللي بصح. هذه هي اللي كيفاش دخلت لقيتها كتحاسب معاها شحال هي. وشحال غتحسبوا دابا للمتتبعين؟ جملة 540، 560، 540، خذي 50، يلاه سير. يلا. من فوق 540. 540. يا بداش بزاف. يلا. الشهر ولا 27 درهم غادي يحسب لكم هذا، 27 درهم كيف ما كتشوفوا معايا. بلاتي في هذا اللوين، هذا القصيبي هذا فيه هذا الازرق، هذا فيه هاد ال marron ولا الباج كيف كتشوفوا معايا. لا غليظ، لا غليظ تبارك الله، مبره هادي، وفيه هاد ال gris هذا، وفيه هاد الخضيضر. باقي شي لوينات اخرين، هادو المزوقين ديالهم. ها انتم كيف كتشوفوا معايا، مبره مزوقه هذه، يعني مبره مورده كيف كتشوفوا معايا، وفيها هذا الخضيضر هذا، والثمن 27 درهم. فهو غير solde لكم بمناسبة ان العيد جاء، ان رمضان جاي، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامه، وان بدا شوية تيسخن الحال، يعني بداو يدخلوا شوية السلعة ديال الصيف، ف ولا demi-saison، يعني تلبس حال سخون وحال بارد، و solde داكشي اللي كان من قبل. دابا ندوزو للكريب. روزا. كريب روزا. كوريا ماشي الشينوا. Voilà. نقول لكم الكوريا هاي. ها انتم. كوريا. شحال من لون ماشي فيها؟ الشينوا. 42 لون. 42 لون. ها انتم. ليهم واخا شي وحدين ما غيحملونيش. وشوف حنا ما نضربوا في حد، الله يسخر، الله يسخر لكل واحد. هنا كشعاع اشرف، دوز هكا. على حساب الرق. ها voilà باش تبان ليهم. باش تبان ليهم. ها هادي هكاك. حتى هي روزا، ولكن أيه. هذه كريب شينو ماشي كريب كوري. الله يرحم لكم الوالدين، هادشي اللي كيعجبني في الدراري. شوفوا كيهو يبين لكم شي حوايج. شوف يا كاع ما حيدها. ها انتم هذيك شينوا. وهذه غلايف. ها راه ليا. شوف voilà شوف دير. شوف وشوف راه كاين واحد الفرق اللي غادي نقول هو ان الاخرى لا، الاخرى كتبين، هذه ما كتبينش. داكشي اللي قلت لك راه ما كتبينش، داكشي اللي قلت لك انا نوريهم نفس ال position. ها شوفوا ها انتم، لا لا تبارك الله عليك، لا. كامله. تبارك الله عليكم وعلى سلعتكم ما شاء الله. كامله. اجي باش نقول لك لا هذيك صورتي تما. لا يعني نقلبوا. واخ لا قلبنا ولا هذه شي حاجة معاهم غليظة غليظه. لا لا تبارك الله تبارك الله. الله يدعم. تبارك الله. Donc هذه كريب ديال كوريا كيف ما كتشوفوا معايا، هادو هما الالوان اللي فيها كاملين ما شاء الله. شوفوا تبارك الله موجودين الالوان، ها انتم الالوان اللي هما tendance دابا واللي هما مطلوبين كاملين كاينين. والثمن اخويا اشرف شحال كيبقى؟ 560. 560، 28 درهم. Voilà 28 درهم غتدي هذا. كنت كيحسبوها ب 33 درهم، 30 درهم. حسبت. 560. 28 درهم. Pièce وحده ب 560، الا بغيتي فوق 10 حديت ولا حرج. ولا بغى ال copeau تاني شي حاجة اخرى تاني. 560. لا اللي بغى ال rouleau قصدت حاجة اخرى تاني. يعني شوفوا هاد الثمن اللي كيعطيكم راه حصري جدا. راه جوج تلوينات فيه، التلوينه كيكون فيها 22 لون، كتمشي série. يلا ها انتم. جوج ثلاثة كندوي عاوتاني الماين الحوانت، هاد الكلمة اللي قلت الماين الحوانت، اما الاخرين راه خذ اللي بغيتي. يلا انتم. 10 سمعتوا. Copeaux 20، خذ حتى هذا جي خذ كحل. اييه. 10 copeaux نعطيهم. يلا ها اللي انتم. بغيتي. فانتم اللي سمعتوا. بغيتي، باش هاد المرة 10 اللي بغيتي خذ. يلا شوفوا انا ما خلى لكم ما تقولوا، وهذا الشيء اللي كيعجبني في الدراري، دايرين شي حاجة اللي. هرس دق دق طحن، راه مرونين السوق. هادو الالوان كيف ما كتشوفوا معايا، والثمن حصري جدا 28 درهم. غتدي ال pièce، بغيتي 10 الكوبوات والفوق غينقص لكم الثمن، وإلا بغيتي ال rouleau غينزيد ينقص لكم مازال. فراه هذه هي الهوته. كاين هادو كريب كوريا عاوتاني. هادو كريب كوريا، الفرق بحال هادو. كريب لا، داك فرق، هذاك روزا وهادي كوري. voilà. كريب كوري. voilà، باش هكا تا الناس تعرف اللي هاديك بغات. روزا كوري. هكا، وهذه كوريا كيف ما كتشوفوا معايا. حد. حد هنا حتى هما فيهم تبارك الله اللوينات. 45 درهم، 1000 ريال جبنا كنحسب 45 درهم، لا حيت قلنا 1000 ريال في الحانوت ليه. 45 درهم جمله. اللي كتمشي في الجمله. 45 درهم جمله، واللي بغى غير كوبو؟ 50، المهم قادم، شوف. يلا. تدخل عندي الواتساب قادم. ما خلى لكم ما تقولوا، ما خليتي لهم اخويا اشرف ما يقولوا. اعطينا هذا الموديل هذا بارطاجيتو معكم في المحل عند خويا امين، نفس المحل يعني تابع ليهم، ولكن دابا يزيد يفصلوا لكم اللوينات اللي فيه. شوفوا هذا اخر ما غنات ام كلثوم في الكريب. طيح الراس، طيح الراس. اخر ما غنات ام كلثوم في الكريب، هذا هو الكريب اللي خارج دابا، هو اللي دارج دابا. ها انتم فيه الالوان. فين اللون؟ ها انتم. مشدودين في الفيديو الاخر، صيفط لي message. voilà، المهم راه فيهم الالوان، ها انتم فيهم الالوان. بغيتوا اللوان اللي كاينين راه مازال غيبار. 22 لون. 22 لون. 22. voilà. جوهره راكم الشوف. جوهره بارطاجيتها معاهم في المحل الاخر. كريب بروميان اللي هرب، راه كاين الرواله عند الخوادري. غادي نشوف اشرف خويا، غادي نبقاو دائما في المحل ديالك غنبارطاجي معاهم spécial، وهذا المحل ديال امين غنبارطاجي معكم فيه جوهر ونبارطاجي معكم فيه الكريب اخر ما كاين. هادو بياسات. هذا ما بارطاجيتو معاهم، هذا اول مره. كاين الوان عندهم ما بقاش. هذه عاد سلعه غتدخل. يلا دخل، كانوا فيهم الوان طلعتهم من لبنان. شحال الثمن هادو؟ كيبقاو deux pièces 7000 ريال. deux pièces 7000 ريال. كيبيعوا فيهم 12 ريال، كاين لهم 7000 ريال. الله يعطيك الرضا. بروميان، كريب بروميان، ماشي روزا ولا هادي. voilà. كريب بروميان. ما خلى لكم ما تقول. يلا ما تبارك الله عليك اخويا اشرف، تبارك الله على المحل ديالكم، تبارك الله على السلعة ديالكم، وتبارك الله على الهوته ديالكم. فنتمنى على انني نكون كفيت ووفيت. هذه الاثمنه اللي بارطاجيت معكم كتبقى اثمنه حصرية، غادي تلقاوها غير عند الزمزامي. الا وصلتوا حتى لهنا فضلا وليس امرا، ما خاسرين حتى شي حاجه، غتلايكيو الفيديو. شوفي حتى الا ما كنتيش غادية تقداي الثوب ولا ما غتستافديش، غير لايكي الفيديو، خلي الفيديو يوصل لوحده اخرى مسكينه باغا تخدم على راسها، باغا تقدى السلعه، تخدم على راسها. جاي رمضان، جاي العيد الصغير، جاي العيد الكبير، تخدم على راسها. يعني حنا ما كنخسروا حتى شي حاجه، انا كنبارطاجي معكم الهوته، حتى نتوما حاولوا تخليو like باش الفيديو يتبارطاج على نطاق واسع وكلنا نستافدوا، والناس وحدين اخرين حتى هما يستافدوا. راه ما غادي تخسري حتى شي حاجه، راه فقط كبسة زر، ما غتخسري حتى شي حاجه. وإلا كنتوا اول مرة كتشاهدوا القناة فاشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بهاد الهوتات وبهاد الجديد. انا باقا معكم في الهوته. نعم خويا اشرف. الله، قول الخياطة يتجمعوا جوج ثلاثة ويديو تلوينه ديال مسدودة وثمن خيالي، كي كيديروا شحال من الخياطة كيتجمعوا ثلاثة الخياطات. voilà. كيديو بحال ما هكا تلوينه مزيان، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، خمسة الوان. خويا اشرف عاود شرح هادشي اللي قلتي. كيتجمعوا أربعة الخياطات ولا ثلاثة، كيديو رواله مسدودين. أربعة كدي تلوينه بحال rouleau ولا شي حاجة، ماشي مشكل، الثمن تا هو مناسب. جد خيالي. خيالي، هاد مشى ديت تلوينه مزيان، ربعة العيالات. الخيالات يتفاهموا بيناتهم، كيديو بحال ما 50 متر كتقسم على أربعة، راه كتجي مزيان. وكتقام عليها بفابور. ديال 10 الكوبوات. اش بغيتو؟ راه ما خلى لكم ما تقولوا، راه غير الا بغيتو تدويو ولا بغيتو تقولوا شي حاجة فهمتوما. فضلا وليس امرا، لايكوا الفيديو، بارطاجيوه على نطاق واسع. الى فيديو قادم ان شاء الله، وبسلام عليكم.